من وين إجا رقم 17,000 مفقود؟ من وقت ما خلصت الحرب بيتداول اللبنانية وبشكل خاص الجمعيات والمنظمات غير الحكومية المعنية بقضية المفقودين بلبنان رقم 17,000 مفقود. من وين إجا هيدا الرقم؟ بيرجع الرقم إلى تقرير نشرته سنة 1993 منظمة هيومن رايتس ووتش، بتحكي فيه عن مجموع ضحايا الحرب اللبنانية، استندت فيه لأرقام أصدرتها الحكومة اللبنانية سنة 1992 وفي رقم 17,415 مفقود، بينهم 13,968 مخطوف وافترض أنهم انقتلوا خلال الحرب. هيدا الرقم المثير للجدل انأخذ من تقارير للشرطة اللبنانية بتشمل الأشخاص يلي فقدوا خلال الحرب، خبرت أسرهم عن فقدانهم للشرطة أو الأمن الداخلي بأكثر من منطقة، مثلا بعد نزوحهم أو تهجيرهم إلى منطقة أخرى. والرقم بيشمل أشخاص رجعوا أو عثر على جثثهم أو رفاتهم بوقت لاحق، وبس لم يتم حذف أسمائهم من لوائح الشرطة. بيعتبر عدد كبير من الأهالي والجمعيات الداعمة لها أنه أعداد المفقودين بضم مئات المعتقلين السياسيين أو المخفيين قسرا من اللبنانيين وغير اللبنانيين المقيمين بلبنان، بيعتدوا أنه نقلون للسجون السورية من لبنان من قبل القوات السورية اللي تمركزت فيه حتى نيسان 2005، أو من قبل حلفائها بلبنان من ميليشيات أو قوى أمنية لبنانية. وعدد منهم كانوا بسوريا لما اعتقلوا تعسفا أو اختطفوا قسرا بهالبلد. مثلا أعلنت جمعية دعم المعتقلين والمنفيين اللبنانيين سوليد بأن استلمت من الأهالي ملفات ما لا يقل عن 640 شخص يعتقد أنهم في سوريا. رغم نفي النظام السوري لوجود معتقلين سياسيين بسجونه، فقد تم الإفراج بأذار 1998 عن 121 مواطن لبناني قضى بعضهم 18 سنة بمراكز الاعتقال السورية. وب11 كانون الأول 2000 أفرجت الدولة السورية عن 54 سجين، بينهم 46 لبناني و8 فلسطينيين كانوا مقيمين بلبنان لما انخطفوا. وبتشرين الثاني 2005 عثر على جثث 24 شخص بمقبرة جماعية بوزارة الدفاع باليرزة، بينهم 13 قتيل من الجيش اللبناني دفنوا فيها خلال هجوم الجيش السوري ب 13 تشرين الأول 1990. وتم التعرف إلى رفات القتلى وإعادتهم إلى عيالهم. أخيرا، حسب لائحة موحدة موثقة وضعتها اللجنة الدولية للصليب الأحمر عام 2021، في حوالي 5,000 مفقود ومخفي قسرا بلبنان.